الله على الزينة، الله زينة هي لزوم الشغل بقى. هلا اهم شيء لما تكتي الزيت. عشان عملنا صحنا بقى. هلا بتعرف انا شو عملت؟ عملت هيك عشان شو؟ حطن هون. هيك زينيهم. ايه هيك شايفة؟ واو. مش عم بدك تحطي من هداك. نعمل وحدة بتوم محمود ولا بلاها؟ يلا يلا هاتوا انا كثير. ما بعرف. انا بفت لكم واحد بتوم. قصدي بصيروا كثير يعني اكل. خلص خلي هاي الصوص. بدكم اياه، انا ما عندي مشكلة، انا عم باكل بدون توم تبعيتي جاهز انا. لا خليهم اكثر سارة، عم يضلوا نيين ينحرقوا. طب غطوه، طيب مو بدكم تستعملوا الصوص غطوه. هلا بشيل خلص. مش ما بدي غطي هاد بس. زين لعبتك بيسا. وطنق الرمان خدوده وعيون الحلوة السوداء. هيك بالنص صح؟ ولا لك حدوق وفتة. شوف الزينة. حدوق وفتة. اوه ماما. سنة والله العظيم. ببين اني انا شو؟ انك فنانة. بالفرن انت هاتي. واو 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 شو هاد؟ ولك شو هاد؟ قاري يا قاري يا حتة سكرة، خلقك ضيق قايسينه بمسطرة، لكن دمك خفيف والضحكة منورة، رمضان عايزك لطيف ما كفاية زنجرة. قاري يا قاري يلي مأجر جديد. لا مش عم نعمل لك عراضة، عم اورجيك انا عم بذاكرك. الملعقة وين يا عمري؟ لا مش هلا بدنا ناكل كلنا، عم ورجيك منظرة. بفكر حالي بدون. هي قلنا كلنا؟ ايه قليل؟ هي قلنا كلنا ماما؟ ما بتكفي؟ مني وحدة يعني. طب يلا حملت واحدة ثانية بتوم. والله ما بياكلوها والله. والله ما اذا ما بتاكلها حاخبطك. لانه حيكون في شغلات ثانية ماما، حواضر وكذا. ان شاء الله خير، خلص لا بلاها. متأكد؟